السلام عليكم الإخوان. اليوم جئنا بهذا الريسيفر جولدن انترستار 801. هذا ريسيفتور الإخوان للمبتدئين فقط. سنشعل تلفاز الريسيفر. المشكل الذي فيه هو السينيال، ما فيش الريزو، لا يوجد فيه الريزو. سنشعله كما ترون، لا توجد إشارة رغم أن الكابل موجود على الكابل، ولكن لا توجد فيه إشارة. إذا تابعوا إخواني، سترون الطريقة التي أصلح بها هذا النوع من سأخذ مكواة، سأضعه هنا وأنظر الإخوان. ما زلت هكذا. انظروا إخوان، هاي الصورة واضحة الآن. الصورة واضحة إخوان. إذن سنغير هذا المكتف هذا